السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله، وشرح تطبيقات على معامل التحويل من خلال عرض مسائل إزاي إن إحنا نقدر نوجد معامل التحويل ونشتغل بيه في حل نوعية من المسائل. طبعا لو كان معامل تحويل جاي لك في صورة مرة واحدة هنستخدمه، أو في حالة مرتين إزاي إن إحنا نستخدمهم. نشوف المثال الأول، بيقول لي هنا أكمل ما يأتي. 25 كيلو متر في الساعة بتساوي كام متر في الساعة؟ هتلاحظ هنا إن الوحدات اللي أنا جايبها نفس الوحدات اللي هي بوحدات الأطوال، هنا كيلو متر وهنا بالمتر، جايبهم باللون، هنا مكتوب باللون الأحمر. هنا وحدات الزمن، هنا الساعة، هنا الساعة نفس الساعة موجودة، هنا الساعة، لكن هنا في اختلاف. يبقى لازم أفهم إن من كيلو متر كان كبير رايح لصغير، يبقى بالتالي أنا لازم إيه؟ هضرب. لكن لما عاوز أجيبها بمعامل التحويل أشتغلها إزاي؟ فهبتدي إن أنا أكتب هنا، أحولها بصورة نسبة بسط ومقام. فهيكون معاك البسط هنا ال25 كيلو إيه؟ كيلو متر على كام؟ 1 ساعة. هنا 1 ساعة. في معامل التحويل بقى هنبتدي ان احنا نوجده. طيب انت عندك هنا الكيلو متر رايح للمتر، يبقى المفروض انت بتضربه في كام؟ بضرب في 1000. يبقى اكتب هنا ال1000 بتاعنا اهو، وده 1000 متر. وطبعا هنا تحت هيكون ال1000 متر ده عبارة عن 1 كيلو 1 كيلو متر. وتلاحظ ان الكيلومتر هنا يبقى لازم كان يبقى الكيلومتر هنا تحت. ليه؟ عشان نعمل عملية اختصار الكيلومتر مع الكيلومتر كده، ونقول هنا بيساوي ال25 لما تضربها في 1000 هتطلع 25. 1000 على كام واحد؟ يعني معناها 25 هنا 1000، 25,000 أهي متر لكل لكل ساعة، أو نقول متر في الساعة. ففهمنا معامل التحويل. نشوف مثال آخر عشان تثبت في ذهننا. هنا نفس الشيء، أنت عندك 36 متر في الثانية، عايزها بتساوي كام متر في الدقيقة؟ فهبتدي أعملها بشكل نسبة أهي، 36 أهي متر على 1 ثانية. أنا عايز أبحث عن معامل مين؟ عايز أبحث عن معامل التحويل. هتلاحظ إن هنا ثانية، يبقى لازم إن أنا أخلي ثانية فوق زيها عشان في الاختصارات. عندنا 1 دقيقة فيها كام ثانية؟ فيها طبعا 60 ثانية. 1 دقيقة بيكون فيها 60 ثانية. يبقى ده معامل التحويل. وتلاحظ ان احنا هنا عملنا ثانية مع ثانية، لان عشان نعمل عملية الاختصارات بتاعتنا، يبقى الثانية دي هتروح مع الثانية دي. يبقى بالتالي هما لازم يبقى فيه واحد عكس التاني على طول، عشان وانت بتختصر الاختصارات. فتبتدي على طول معاك هنا تضرب ال36 لما نضربها في 60، او طبعا على الواحد يعطي الناتج على طول 2160 هنا متر لكل دقيقة. يبقى كده التحويل بتاعنا أوجدناه. طيب نشوف مثال آخر. مثال آخر، عندك 32.4 متر في الثانية، فيهم كام كيلو متر في الثانية؟ هتلاحظ هنا الوحدات الأطوال، هنا دي متر وده كيلو متر. صغير راح لمين؟ لكبير. يبقى المفروض إن أنا هعمل في ده عملية قسمة على 1000، لأن الكيلو متر فيه 1000 متر. طب إزاي إن أنا أعملها بشكل باستخدام معامل التحويل؟ هنا هنبتدي إن إحنا نشوف نعملها كنسبة. في البداية عندك هنا 32 أهي و4 من 10 متر، طبعا على كام هنا؟ على ثانية. يبقى هنا 1 ثانية. احنا حولناها كده النسبة. انا عايز استخدم بقى معامل التحويل، لازم اعمل عملية الضرب وشرطة كسر برضو، واقول لي هنا يساوي. هنا هتلاحظ ان المتر فوق، يبقى لابد المتر يبقى هنا تحت. يبقى المتر يبقى يكون هنا تحت عشان تختصر المتر مع المتر. ما ينفعش يبقى هنا فوق، تختصر مين مع مين؟ انت عندك هنا يبقى في الحالات دي تكتب بقى 1 كيلو متر في كام متر؟ في 1000. يبقى بتكتب هنا ال1000 متر. اصبح معاك الاختصارات دلوقتي سهله، هتختصر الرموز بتاع المتر مع المتر هنا، ده بالنسبه للرموز. ففوق موجود معاك فوق موجود معانا 32.4 لما تتضرب فوق هتطلع نفس العدد 32 اهي و4 على كام تحت؟ موجود عندي 1000 اهو على 1000. لما بنقسم يبقى اذا العلامه بتتحرك ناحيه القسمه، ناحيه اليسار. هنا بتقسم يبقى تتحرك هنا الفاصل العشري هنا خانتين، يبقى تزود صفر وتحط فاصل عشري. يعني دي بتساوي 4
اهي، 2 3. الفاصل ده بيتحرك، هنا خانة خانتين مفيش تاني، يبقى نزود ايه صفر، يبقى فيه هنا صفر، وبعدين الفاصل العشري وهنا صفر. هنا يبقى ايه كيلو متر لكل ايه ثانية. يبقى كده انا حولت كيلو متر لكل ثانية، جبت المعامل بتاعي هذا الناتج. طب تعالى ما نروح بقى ايه نشوف ثانيا استخدام اكثر من معامل تحويل. ازاي ان انا اقدر استخدم اكتر من معامل تحويل من خلال المثالين المتواجدين معانا دول ونقدر نتعامل معهم. هنا بيقول لي اكمل 36 كيلو متر في الساعة بيساوي كام متر في الدقيقة. هتلاحظ ان المرة اللي فاتت كنا بنستخدم معامل واحد. ليه؟ لان كان في اختلاف في حاجة واحدة، لكن هنا هتلاحظ ان كلهم مختلفين. هنا كيلو متر، هنا متر، هنا ساعة. وحدات الاطوال هنا مختلفين الاتنين، وحدات الزمن الاتنين هنا مالهم مختلفين هم ايضا. يبقى افهم من كده ان في لازم يكون في ايه اتنين معامل تحويل. طب نستخدمها ازاي؟ نشوف مع بعض المثال. في البداية احنا اعتدنا ان احنا بنحولها لنسبة بصورة بسط ومقام. في الاول بنعمل شرطة الكسر بتاعنا العدد ده اللي موجود معانا 36 اهو كيلو ايه كيلو متر. جميل. في كام في الساعة؟ يعني هنا 1 ساعة. انتهينا من الجزء ده. طيب نبتدي بقى. كان معامل التحويل كنا بنعمل علامة فيه وبناخد شرطة الكسر بتاعتنا. احنا طبعا عندنا الكيلو متر ده رايح لمين؟ لواحد ايه متر. طب الكيلو متر فيه كام متر؟ سامع بيقول لي واحد بيقول له 1000، يبقى إذا هنكتب إيه 1000 متر. جميل. يبقى ال1000 متر دول بيعملوا لك كام كيلو؟ وتلاحظ إن الكيلو هنا هيجي تحت عشان في عمليات الاختصار واحد، يبقى 1 كيلو إيه متر. جميل. معامل التحويل التاني لأن إحنا لسه هنحول هنا كمان ساعة لدقيقة. احنا حولنا كده ايه كيلومتر لمتر، خلاص فاضل الساعة تتحول هي كمان لدقيقة، فبالتالي هتعمل معامل تحويل آخر فيه. انت عندك واحد الساعة اهي، 1 ساعة بتساوي كام دقيقة؟ بتساوي 60 دقيقة. تمام. طيب يبقى كده أصبح معاك الأمور جاهزة إن أنت تشتغل وتخلص الأمور هنا كاف ميم مع كاف ميم كده بالسلامة. وعندنا كمان الساعة أهي بالسلامة مع الساعة دي. وكان شوف الساعة دي هنا في المقام، يبقى لازم كانت تبقى الساعة تتكتب فوق في البسط عشان في عملية الاختصار ما ينفعش بنختصر مقام مع مقام أو بسط مع بسط، لا لازم بسط مع مقام والعكس. طيب أصبح الأمور هنا مفيش أي حاجة غير هنا كام؟ أدي 36 تتضرب في 1000 يعطي كام في الآخر؟ 36 إيه؟ 1000 أهي 36 1000 أهي 36 ألف إيه؟ متر ميم أهي. على كام؟ تحت هنا مفيش غير ال60. 60 إيه؟ 60 دقيقة. طيب في اختصار تاني؟ في اختصار الصفر ده مع الصفر ده. وطبعا هنا على الستة هنا الواحد، وهنا ال36 على الستة يبقى فيها الستة ومعاك الصفرين دول اوعى تنساهم. يبقى هنا بتكتبهم على طول 600، يعني هنا دي 600. يبقى يطلع الناتج بيساوي كام؟ هنا بيساوي 600 اهي. 600 ايه متر لكل دقيقة، او 600 متر في الدقيقة، سواء كتبت كده او كده اتنين صحيح. نشوف المثال التاني. مثال 2 بيقول لي حول 8.5 متر في الثانية إلى سرعة مكافئة كيلو متر في الساعة. تلاحظ الوحدات هنا وحدات الأطوال متر كيلو متر اتنين مختلفين. وحدات الزمن أو الوقت عندي هنا ثانية هنا ساعة اتنين مختلفين، يبقى لازم في اتنين معامل تحويل على طول. طب بنعمل إيه؟ بنبتدي إن إحنا نكون العدد بصورة نسبة. الأول بنكتب نسبة 8.5 دي إيه متر على كام ثانية؟ يبقى 1 ثانية. ونبتدي في نجيب معامل مين؟ معامل التحويل. عايز نحول ايه من متر لايه لكيلو متر، يبقى لازم هنا نكتب 1 كيلو متر. الكيلو متر معروف انه بيبقى فيه كام؟ بيبقى فيه 1000 ايه متر. جميل. وتلاحظ المتر اجت مع المتر عشان في الاختصارات. في فاضل تحويل الثانية والساعة. تمام. هنا انت عندك الثانية موجودة في المقام دي، عشان تختصرها يبقى لازم تكتب الثانية فوق هنا عشان تختصر المقام مع الايه البسط. طيب الساعة فيها كام ثانية؟ 3600 ثانية، يبقى 3000 اهي و600 ثانية فيهم كام ساعة؟ 1 ساعة. تمام. طيب يبقى هنا بتساوي بعد كده الاختصارات بتاعتك المتر اهي مع المتر، تشيل الوحدات الموجودة. الثانية مع الثانية، مش برضو ان في هنا صفرين بالسلامة مع الصفرين المتواجدين معايا هنا. وهنبتدي نضرب 8.5 في 36
على كام؟ على العشرة اللي هنا الناتج ده، يعني معناها تاخد ال85 تضربها في 36. لو ال85 ضربتها في 36 هيعطيلك في الآخر اختصارا للوقت هيدينا العدد ده هنا، ادي 3060. جميل. طيب هنا كان في فاصل عشري. جميل، يعني معناها الصفر ده يتحذف، ومعناها كمان ان انت بتقسم على 10، يعني تحط علامة فاصل عشري هنا، يعني اذا الناتج هيكون في الاخر هنا بيكون 30.6 كيلو متر لكل ايه؟ لكل ساعة. وهذا هو الحل النهائي. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.